بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله تعالى عنا سيدنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله تعالى عنا سيدنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله تعالى عنا سيدنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله تعالى عنا سيدنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله تعالى عنا سيدنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله.